السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. قصة موت البحر الميت أغرب بحار العالم، حيث لا يمكنك الغرق به أبدا. من أغرب البحار في العالم، له رهبة غريبة ما بعدها رهبة، وأحداث تاريخية وماضي ديني رهيب معروف، ولا يوجد به كائن حي واحد، حتى اسمه وحده يثير الرجفة في قلبك. هل تكونت لديك الصورة أخيرا؟ نعم، هو ما بدر في ذهنك الآن. البحر الميت هو بحيرة تقع ما بين الضفة الغربية الأردن وفلسطين في جنوب غرب آسيا، والمصدر الرئيسي في مياه البحيرة يتمثل في نهر الأردن، والتي تتدفق مياهه من الشمال وصولا إلى البحيرة. ويقال أن نبي الله لوط عليه السلام سكن هو وقومه بالقرب منها. تشكلت البحيرة منذ ما يقارب مليوني سنة، وهو بحر مغلق يعتبر واحدا من أكثر البحيرات ملوحة في العالم، وهو أخفض بقعة على سطح الأرض وأكثر البحار ملوحة، فهو يقع على عمق 430 مترا تحت سطح البحر. تبلغ مساحة البحر الميت الإجمالية حوالي 605 كيلو مترا مربع، وأما أعمق عمق له فيبلغ 401 مترا. وهذه البحيرة لا يمكن أن تتجمد بسبب نسبة ملوحتها العالية، بالرغم من أن درجات الحرارة هناك ممكن أن تصل إلى 50 درجة مئوية تحت الصفر. مع أن اسمه البحر الميت، فإنه في الواقع عبارة عن بحيرة، ولكن سمي بذلك كونه شديد الملوحة ولانعدام الحياة فيه. ملوحة سطحه تقارب 5 أضعاف ملوحة المحيطات، وتتغير هذه القيمة اعتمادا على العمق، ولا يمكن لأي من الأسماك والكائنات البحرية ونباتات البحر أن تعيش في مياه مالحة إلى هذا الحد، بالرغم من وجود بعض أنواع البكتيريا والفطريات الدقيقة فيه. فمياه البحر الميت تحوي كمية من الملح تعادل 10 أضعاف ما تحويه مياه البحار الأخرى، وقد تزيد النسبة أكثر لارتفاع منسوب التبخر. وهو من الأماكن السياحية المشهورة جدا لقضاء الأوقات الجميلة والراحة والاستجمام، فهو من أكبر المسطحات المائية على وجه الأرض التي تستطيع أن تطفو عليها بكل سهولة، ويزوره الناس من شتى بقاع الأرض ليتمتعوا بالمنظر الجميل والفريد من نوعه، وكذلك تجربة الطفو على سطحه والاستمتاع بالأجواء دون الخوف من الغرق، ومشاهدة أكوام الملح على شكل صخور مترسبة على الشاطئ بشكل جميل جدا. وهناك مشاريع فندقية جديدة لكي يستجم السياح عند البحر الميت، ويذهب إليه البعض لغايات علاجية أيضا. فالأملاح الموجودة في مياه البحر الميت تحتوي على العديد من المركبات العلاجية والدوائية التي تشفي من الكثير من الأمراض الجلدية، مثل الصدفية والحساسيات الجلدية المتنوعة ومرضى التهاب الأنف والحنجرة. وتحتوي المياه أيضا على تركيزات عالية من الكبريتات والكربونات والبروم، مما يجعله رافضا أساسيا للصناعة والتصدير للمواد الكيميائية. وكذلك طين البحر الميت الذي يدخل في تركيب العديد من كريمات التجميل، ويعالج الكثير من الأمراض الجلدية المستعصية مثل البهاق والأكزيما، وينعم الجلد الخشن، ويمنح الجلد الحيوية والنضارة وحب الشباب، ويشد الجلد ويمنحه المرونة، ويساعد على الاحتفاظ برطوبته ومنعه من التعرض للجفاف، ويعالج التهاب المفاصل والروماتيزم ويخفف من آلامها، ومفيد لمرضى السرطان الذين يتلقون العلاج الكيميائي، ويعطي العضلات الاسترخاء والمرونة، ويحفز الطاقة الإيجابية في الجسم، ويمنح الهدوء والسكينة.
فيحتوي طين البحر الميت على نسب عالية من المغنيسيوم والكالسيوم والبوتاسيوم وعنصر البورون والاسترونتيوم وكذلك الحديد. والجدير بالذكر أن الهواء الموجود في منطقة البحر الميت غني بالأيونات السالبة التي تفيد الرئتين والتنفس جدا، وتعالج أمراض الربو وضيق التنفس. ويحتوي الهواء على كميات مضاعفة من الأوزون مما يمنح الشعور بالإيجابية والتفاؤل. فتركيز الأكسجين في هواء البحر الميت هو أعلى تركيز للهواء في العالم، مما يجعله منعشا للدم والأنفاس. ويعتبر البحر الميت من المراكز الاقتصادية التي تبنى عليها كثير من الصناعات، مثل مصانع الملح ومصانع المستحضرات التجميلية والعلاجية. فمنذ قديم الزمان أثناء تواجد الرومان في منطقة الشرق الأوسط، فقد فرضوا سيطرتهم على الطرق الواقعة بالقرب من البحر الميت بسبب أهمية الملح بالنسبة لهم. فالرومان في وقتها كانوا يتعاملون مع الملح مثل أي عملة نقدية، وكانوا أوقاتا كثيرة يعطون جنودهم كميات من الملح بدلا من العملة النقدية. ولكن في الوقت الذي يرتفع فيه منسوب البحار في كل بحار العالم، ينخفض مستوى البحر الميت بشكل مخيف. فالجدير بالذكر أنه قد شهد تدنيا لمستواه منذ عام 1980، وقد بدأت حفر كبيرة في الظهور بالسنوات الأخيرة بالبحر الميت، وتسبب هذه الحفر في تسرب كميات كبيرة من مياه البحر، ويرجع ذلك إلى تركيبة التربة الضعيفة في المنطقة. فبعض المنتجعات التي كانت تطل على مياه البحيرة بصورة مباشرة في الثمانينات أصبحت تبعد الآن عن مياه البحيرة مسافة 2 كيلو. ويعود سبب هذا التراجع إلى عوامل بشرية وطبيعية، مثل قيام إسرائيل بتحويل مياه نهر الأردن إلى صحراء النقب في الجنوب، مما قلل من موارد البحر المائية التي تصب فيه. وكذلك تسبب ذلك في انخفاض حاد في مياه النهر التي تتدفق داخل الأردن، وحرمت وادي الأردن من المياه الصالحة لري مساحات شاسعة من الأراضي الزراعية. ويضاف إلى ذلك زيادة مصانع استخراج الأملاح والبوتاس على شواطئ البحر، خاصة في الجانب الإسرائيلي، والتي ساهمت في ضخ كميات كبيرة من مياه البحر. ومن العوامل الطبيعية تذبذب سقوط الأمطار، الأمر الذي أدى إلى تراجع المياه التي تغذي البحر الميت. وتقول توقعات إن البحر الميت الذي يعتبر أكثر بقعة انخفاضا على وجه الأرض يواجه خطر الجفاف وربما الاختفاء من الخرائط خلال سنين معدودة، فإن منسوب مياه البحر الميت ينخفض بمعدل 1.5 متر سنويا، وقد تقلصت مساحته بنسبة 35% خلال 4 عقود الماضية. وما بين العوامل الطبيعية والبشرية، فإن لم نحافظ على ما تبقى من مياه البحيرة سيختفي البحر الميت بالكامل من على الخريطة، وستفقد المنطقة أحد الموارد الاقتصادية والسياحية الهامة، وسيكون وقتها البحر الميت قد مات بالفعل. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.